النهاردة وصفتنا يا بنات فعالة جدا في علاج السعال، آمنة جدا وملهاش أي مخاطر. يلا بينا نشوف فوائد وصفتنا عشان نبدأ نعملها مع بعض. أول مكون معايا يا بنات هو عسل النحل. يعتبر عسل النحل مهدئ طبيعي للسعال لأنه يعمل على تقليل السعال الذي يزداد في أوقات الليل بشكل كبير. تاني مكون معايا هو عصير الليمون. عصير الليمون يساعد في التخلص من البلغم المصاحب للسعال بشكل كبير، كما انه يساعد في علاج الاحتقان ايضا المرتبط بنزلات البرد الحادة. تالت مكون معايا هو زيت الزيتون المنقوع فيه لبان الذكر. من فوائده يعمل على طرد البلغم، وبيخفف نزلات البرد واحتقان الشعب الهوائية، وبيسكن كمان معانا الصداع المصاحب لحالات البرد الحادة. وبكده بعد ما عرفنا فوائد مكونات وصفتنا يلا بينا نجهزها مع بعض. انا جايبه معايا هنا معلقتين كبار من زيت الزيتون اللي انا كنت نقعه فيه لبان الذكر قبلها بيوم، وجايبه معايا 3 معالق عسل نحل كبار، وجايبه كمان معايا عصير ليمونة واحدة. تمام كده يا بنات، يعني معايا معلقتين كبار من زيت الزيتون اللي كنت نقعه فيه قبلها بيوم لبان ذكر، وجايبه كمان معايا 3 معالق من عسل النحل، وجايبه معايا عصير ليمونة واحدة. تمام. اول حاجة هنبدأ نعملها يا بنات، هنبدأ نضيف كل مكوناتنا مع بعض. هبدأ انزل كل المحتويات بتاعتي مع بعض يا بنات. هضيف عسل النحل على زيت الزيتون وعصير الليمون، وهبدأ اقلبه كويس جدا لحد ما احس انه خلاص اندمجوا مع بعض. يلا بينا نعمل الوصفة مع بعض يا بنات. هبدأ انزل زيت الزيتون على 3 معالق عسل، معلقتين زيت زيتون كبار على 3 معالق عسل. تمام كده. هنزل معاهم عصير ليمونة واحدة بالشكل ده يا بنات، وهبدأ اقلبه كويس قوي لغاية لما المحتوى بتاعي كله يندمج مع بعض. تمام يا بنات. هفضل اقلب فيه يا بنات لحد ما احصل على القوام اللي انتوا شايفينه ده. هنبدأ نستخدمه ازاي يا بنات؟ هنستخدمه مرتين، مرة الصبح ومرة بالليل. تمام كده ان شاء الله، وبإذن الله هتلاقوا النتيجة ومن اول استخدام، والله وعن تجربة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، اتمنى ان انا اكون قدرت اوصل لكم المعلومة بطريقة مبسطة. لو الفيديو عجبك ما تبخليش عليا بلايك وشير وسبسكرايب وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. استنوني في فيديو جديد ووصفة جديدة، وكل وصفاتي معاكم على قد الايد. هتوحشوني جدا للفيديو الجاي، ودمتم في امان الله.